إنه الخوف يبقى ذلك الهاجس الضخم المستوطن العقول والقلوب والمتحكم في طبائع الناس وعاداتها وتقاليدها والناظم لسير حياتها ومسيرة أجيالها. لعل الموت استحوذ كافة خياراتها في الحرية والاستقلال، حيث يعد الموت بديلا عن حياة الخوف. بات أشبه بعرس الحلم لبلوغ الحياة الأفضل، حيث بات المستقبل قاتما غامضا في ظل هذا الخراب الذي يتسع ويتشعب أكثر، في ظل غياب أشكال التآلف والود الاجتماعي. ذلك العبث الذي تمارسه النظم الاستبدادية متأت من نظرتها الضيقة والمغلفة بالجهل بالتعايش وثمراته الإيجابية. إنها منظومة ترفض المبادئ الإنسانية وتتعامل مع الخوف كضرورة لا بد منها لضبط فورة الجماهير وتطلعات أفرادها لحياة الرفاهية والتعددية. الأنظمة التي تزرح بالشر والمظالم في رقعة الشرق الأوسط، تركيا العثمانية التي خلفها إرث عظيم من التسلط والظلم وإبادة الشعوب وإذابتها في بوتقتها، وإيران الفارسية المغرمة بأمجاد الماضي المدخن بالتسلط والموت، والعراق وسوريا البعثيتين والتي وراءهما عروبة فرضت الإسلام بدموية على شعوب وثقافات اكتسحتها وغطتها بطابعها العربي الإسلامي. إن هذه النظم المستبدة تقنعت بإرث نشر الخوف والموت حتى باتت على ما هي عليه الآن، كامتداد لعصور وحقب. وما كردستان المحتلة من قبل هذه النظم إلا رمز تنويري لاسترداد ثقافة أمة وذاكرة شعب من مخالب الانصهار والإبادة، ورمز مقاومة تعبر عن وجود أمم تحاول نيل حريتها بالدم والحديد، حيث يبدو الخوف في أحد صوره مقرونا بالإجحاف والظلم جراء سلب ونهب الأراضي الكردستانية في سوريا باسم الإصلاح الزراعي، والذي اعتبر بمثابة بؤس تم فرضه من دولة قمعية شوفينية اعتمدت على صهر وإذابة كل المكونات العرقية في بوتقتها العربية. فهذا العبث بالحق ووضع اليد على الملكية والحياة الاجتماعية مثل أكبر حالة قهر في غرب كردستان، حيث تعريب القرى والمدن الكردية وإجلاء الكرد من مناطقهم لصالح استيطان العرب فيها. فالمشاريع العنصرية أربكت لدى الإنسان الشرق أوسطي عموما كل ثقة بالمؤسسة والدولة والقانون، وجعل الحياة ساحة للسلبية والمشحونة بالاحتقان والظلم الممنهج. الخوف ليس مجرد حدث، إنه دلالة واقعية متصلة في حياتنا وطبيعتها ومجرياتها، حيث بات اللون السائد في حياة المجتمع المقنع بالمنظومة الأبوية للموت علاقة به. فمبرر الخائف هو خوفه من الفناء وزوال الأمن، وقلق السلطوي من المطالبين بالحرية هو خوف من تلاشي السطوة والمكانة. لهذا يسعى الجميع للتصارع لإبعاد شبح الخوف ما أمكن، حيث يعتقد الفيلسوف الألماني هايجر يجب على الموت ألا يكون هاجسا وجوديا يقض مضاجعنا، إلى أنه هاجس حقيقي يقض مضجع الأفراد المتحكمين بالمجتمع عبر أدوات القمع والترهيب، وهو أيضا حياة معاشة لدى الغالبية غير القادرة على انتزاع حقوقها الطبيعية وتفعيل القانون المنتهك المعتمد على الإنصاف وبيان قيمة التعددية السياسية والاقتصادية لما لهما من نتائج إيجابية على المجتمعات والدول عموما، حيث لا تسمح السلطات الديكتاتورية بإشغال عقل أفرادها بأشياء خارجة عن أخطائها وانتهاكاتها. إنما دأب وديدن الإنسان المقموع
هو التفكير بذلك القمع والبؤس الذي يعيشه على مدار حياته وأطواره المختلفة، حيث تمسي الأحاديث كلها واقع المآسي الممارسة والأماني الغائبة عن التحقيق، لنجد مدى تلك العلاقة ما بين الخطاب الديني والسلطوي المشتركين في إخافة الجماهير والحد من انطلاقها للأمام. ذلك الاغتراب الحقيقي الذي جعل الحياة متوقفة والإنتاج مجرد كدح مجاني يقدم لذوي الجيوب المحدودة ممن يملكون زمام السطوة والتحكم بزمام الحياة ومؤسساتها. فالسلطة القامعة رسخت سلوكياتها في أذهان شعوبها كي لا تتحرك الأخيرة ضدها، فكان الشعب في غالبه أدوات بيد هذه السلطة تؤلبها على بعضها كيفما تشاء ومتى تشاء. وقد حدث أن هبت الخراف من حظائرها ظنا منها أنها ستتغلب على هذا القمع، فإذ برصاصها ينقلب عليها، وإذ بها تهيئ الأرضية لسلطة أكثر حلكة وظلام. لا شك أننا نعني انتفاضة ما يعرف بالشعب السوري الذي صنع حدوده سايكس الإنجليزي وبيكو الفرنسي، وهو ماض إلى طريق عبدتها السلطات في ذهنيتها ولا شعورها، حيث أن السلطة الإقصائية أيقنت أن دوام تناسلها وبقائها يعتمد على مدى نجاح ترسيخ منظومتها السلطوية في عقول وقلوب شرائح المجتمعات التي تحكمها، وبهذا تضمن أنها ستخرج مجددا من عباءة الشعب المنكوب عقليا وروحيا لتجدد نفسها كما تبدل الأفعى والحرباء جلدها. وما خروج ما يسمى بداعش وما قبله القاعدة والإخوان وتلك التشكيلات السلفية إلا من بين هذه الفئات التي تعرضت لأمية ممنهجة وتخدير تام من رجال الدين والسلطة، إذ جعلوا المجتمع عبارة عن أحزمة ناسفة وألغام متصلة ببعضها البعض، ما إن يحدث الانفجار حتى يغطي كامل المساحة. هذا يجعلنا نوقن أن السلطة بالتعاون مع رجل الدين واستنادا لنصوص مقدسة قد نجحوا تماما في تعليب الجماهير تبعا لأجنداتها، ولم تنجح إلا باعتقال المعرفيين، تصفيتهم أو إبعادهم خارج هذا المطبخ. إن تدمير موارد الوجود والحد من ازدهار الحياة والإنسان يتم بالتزامن مع ممارسات القمع وتحديث العبودية بمختلف أشكالها لأجل حروب جديدة وشروخ متتالية يدفع ثمنها الأبرياء، حيث أن تعقيد نمط الحياة متأت من شكل وممارسة السلطة وتسلطها كجهاز خوف مركز في أوساط الجماهير الشابة. ولكن العداء السافر بطبيعته يكشف عن وجهه النقاب ضد كل صوت مؤثر، وضع برنامج التغيير والانتفاضة في ذهنه وجعلها من أولوياته، حيث يواجه المعرفيون الموت والقمع بوجه باسم يرمز للصمود بوجه قوى التجهيل والقمع، ليعبروا عن التزامهم بماهية الجمال والإنصاف وقيمة الرفاهية في الحياة، إن استخدمت موارد وطاقات الناس بالشكل الذي يخدم تطلعاتها في التحول الديمقراطي. إن نموذج الموت المفروض على هذه المجتمعات هو القمع إلى ما لا نهاية، وترسيخه كمبدأ ديني مقدس مفروض من الله وبوساطة حراسه على الأرض، بات مسألة لا تحتمل الجدل، ولا يذهب ضحيته سوى المستنير الباحث عن سفينة خلاص
لبشر يرحلون مع الطوفان، ما يذكرنا بمأساة سقراط حينما ودع الحياة باسما وهو يقول لتلامذته: يجب على المرء أن يستقبل الموت بتفاؤل وفرح، ولذا عليكم بالهدوء والتوازن. لهذا لم يكن الموت الجسدي هو ما يؤرقه بطبيعة الحال، وإنما قلقه على الأفراد والناس خشية أن يرتحلوا إلى كهوف السذاجة والخوف من القمع والاحتكار السلطوي لكل شيء جميل. كان قلقه بمستوى ما يحمل من أفكار وتساؤلات. لهذا فقد استمدت منظومة الحكم الشمولي قوتها من تصفية المعرفيين والمعارف التي تحرك الأدمغة وتجعل الجماهير تبحث عن حلول لأزماتها الفكرية على نحو خاص، إذ يجعل الخوف من الثائر ديكتاتورا، ومن الأديب مريدا أحمقا، ومن المجتمع تماثيلا محطمة. إنه بيان لعداء الحياة الجديدة أو التحرر من سطوة الخرافة الجالبة للعنف من أوكار البدائية. فما جعل المجتمع يعيش الفوضى هو تعسف السلطة وجورها إزاءه، فالألم والمعاناة والفقد هما مبدأ المجتمع المنكوب في ظل نظام قمعي ألغى الإنصاف والعدل، حيث بات المستقبل على ضوء ذلك مجهولا. إنه الجحيم السماوي المطبق في الواقع، والموت بأسوأ صوره. إن سيطرة العبودية كمنظومة أمنية على مفاصل الحياة جعل البشر في حالة خوف دائمة، سببته أنانية المحتكرين للموارد وغياب أشكال الوعي بالتعايش السلمي، إلى جانب سيطرة الفكر الديني على فئات المجتمع وفق مفهوم الإسلام السياسي، الذي نجحت المنظومة القمعية من تحويله فكرا إيديولوجيا، حيث استندت أدبيات حزب البعث الحاكم على المنظور الإسلامي الديني في الحكم، إذ جعلت من العروبة أساسا للدين والأخلاق، وعليه شرعنت حكمها للمجتمع وقمعها للأقليات، خصوصا الشعب الكردستاني في غرب وجنوب كردستان، والذي يحتمي هو الآخر بحقوقه وخصوصياته القومية، كردة فعل على التهميش والإقصاء والقمع الممنهج، حيث يتم الوقوف بضراوة أمام مطلب التغيير والتبدل، الذي هما جزء من حركة التاريخ والحياة إجمالا. فأمام العدم والفناء الذي هو مبدأ كل كائن حي يمر بأطوار مختلفة لغاية الترهل والمرض، تقف مفاهيم الغطرسة والموت لتقوم بتسريع الموت وتغطية الحياة بما يثقل الكاهل. لهذا نجد أن المنظومة القمعية تنحاز للموت أكثر منها للحياة، إذ يلهث السلطويون إلى تحويل الحياة لساحة تعذيب وتصفية لخوفهم من الشعب، وتقضي الجماهير حياتها في سبات متنقلة من خوف إلى غضب، سرعان ما تنتج عن ذلك ردة فعل عنيفة مصحوبة برياح الفوضى التي لا تنتهي، حيث تحيا المجتمعات في سجونها الكبيرة على امتداد رقعة بلادها، فتعيش حالة الاغتراب الداخلية، ولا تجد من الهجرة سوى حلا مريرا تتقبله في النهاية راغمة. لهذا فالموت بين الجغرافيا والفرار هو ما يمثل الخوف الدائم من مستقبل غامض المعالم ينبئ بالمزيد من المعاناة والشعور بالكآبة السوداء، حيث تبحث الأنفس عن الطمأنينة المفتقدة جراء القمع الممنهج الذي تعايشه في ظل الأنظمة الحاكمة، والتي لا تدخر أي خطاب وهمي لترويض وامتصاص غضب الجماهير، حيث يتم تقسيم المجتمع إلى فرق وتشكيلات مضادة لبعضها البعض. إلى هنا نتوقف، على أمل أن نلتقيكم في حلقة قادمة. دمتم بخير، وأدعوكم إلى الاشتراك في قناتي على اليوتيوب لتصلكم الحلقات تباعا. إلى ذلك الحين ألتقيكم على الحب والمودة. دمتم بخير.